أتي بفقر عابد اللوزنبركو قدم أفكاري مزي لواهن تحتنيان عقالن بسالن ناي سرح سبن ودي كودا درخلقو انتا يري ألو إنابلكو يحفر كمز الزبالة ودي سلامتا أي رسعكم فتوات خطاتلدين كوعب سلام مزاقهم لو معد حيزلكم زمزاقهم مدب انتاي تمخرو نزبل حانت حافتي زحافة لي زانتا أي حيزلكم مزاي كم تقول لي زين إذا حفتي زانتا أمبيون سوداهم حسابي ككافلاية نسخاتكم زانت حفتنا سميهم سوداهم كم تلمود حسابكم من مخرجكم أو كومنت خسفر لا أغدي ما بتحتنا كلا بوكم يفوتو نبزنا إذا حفتنا زانتا كبلكم لايك شير سبسكرايب مقباري ترسعوا سناي مكتتال إذا إذا حفتنا زانتا كم زيات بل سلام أبي وايد حندخي تخطتاليتكي أدنغيتكي كسللو مكرتي يغني اللي زحفتي تاريخي نوحيو جن بستخالني كحزرو كزعريه أنا سدتني حافظي قدم إزو حز زواجعكي كلا فقرني نيروني بلبي مسافكر كوو سيرون الزخادة جمرتا زحسو أي مسل النيرو سبك عمنو الزخيل ود أي نيرو تاريخو نوحيو قلنا محزار مسافكر كوو نراخ بيلوني بعد ود إليوس باكال زي فلتكي زي تفلتني كمي جيراك ود ألكي نرى أمو بحد خوينا نود بسلكي تدواويل كات رحدو يود أيو ناب سرحقي كي تملسكي كنود تحويسكي كتملسي إخي النابلة لمينوني آمينوني نساومون تسنحن رخي بس مدام إيكالا أيدالن انت خيدخي بقى غير كتخد إيلاتني نكيريو وعلي فلت سرح كالا كريالك إيا إيلوني زلمد كووك قوام السرحي حشاني لا آبيايو يفكر رأيه جن سرحي كخسرو أيدالخون كاباي سرح آبليتكي النابلة تغيروني يخيدي مسأ كابو أكلا أفكاراتني نراخب تبلن الله دويلات اللي صحيفات اللي النابلة كريتو يسد اللي كالو تقوالات يدنق أنا زفكراني مليئني قن عاقية زفكر يبلني أنا عشاي غن أنيرة تدويلن النابلة يوات أمه إمان مسيلوني بغنئي بتخيب النيرة حدا معالت قن تارت إريوس مليسة يدول اللخص بيزي زي بلني سغيلة أي تزارف كوان كالأي معالتي دقي موا أنا لا تقاقية مسيلة مبكرة بيزي زيبل كابوتا نقاقحنا قن يفكرو نيرة كلو إنها فلتكو اتصبقوا بهرياتو طرحية زذكر زنابركو كابو نراخب النابلة مسحممني تجخاجخ ناس سومون طفي إنما تحر سومون مسقوال تحقاقيفو فوتو السريج اللي دويلة صريفة كرت ميلو سحيقوني بغني بهلق بفقرو بقى بزوح حليفة قن بلوك كيريو تحر خلتا سومون نحاوي بفيسبوك يفلطو نيرو ناقيريو نيرأي صحيفو ملسيو بلا بعديك ود اللي مسيلوني نحاوي ناقيريو نيرة فغرنيا لنيلة قن قولعا كيخون قولعود كيشو ودخي بلنمو قولعا مالتوس محازاي ويبناسي يمثلنا نيرو نسو رؤسو مالتو ايو كابو ازيقن سلازافكار قوة طعو ايو كمرعوان ايو إلى ناقيريو نيرأي حاوي انتا يبقى يسوكم ملسلو إيلوني كيزا ربو حافيرة مليسايو يكرتا بهالغيه حيزايا أيفكران نعاخي إيازا فكر إيلوني أنا يفكرو سلازنابركو تقاقيا كي عرقوهم حيل أي نيرة ولا لبيت عارغيون تبلني محلا ينازكركو أيدا ليكاني ليو كاوو مليسو نحاوي عرغنا إيلو أيدا ليوني لا كل مشتر أواقعيو نحاوي حاوي كريدو كي تعرغيو كم زعينة قولعا أيد ليكن إيلوني نافكركو ريحي غيو كاوو عارك حاوي يلو أو حان تخنشلو إيوم تخاريو حاوي مرة أيو زدنغو ناي 10 عامات عاركو إيو حاوي هيوتو أبتمرت إيه حليفو عرفتون كمو مخانو يواقعني نيرو إيو يمهارو يمرقو مليسوم يمهارو يمرقو نغل دلوينا أي تدك من ديخا النابلنا نحاوي إنا أزو عاركو بزوح عامات بسينجلو إيو حليفو عاركي نيراتو خاعة أزماد كوينو متفلاليهم إنا حاوي مسؤو كوينو فيديو يدول اللي نواقع فليتو بناتو مسنجر غيرو يدول اللي ناتي انت آبيكي نابزو يدولي كرخبن إيو يبلاني بناتو دويلو كملسي ييلو يخيد إنا واقعنا نتسنح كل بهارياتي نقرون يرؤيو أما تسألي تمني يا إيلو أزيك بلا كجن دحري حامش تورحي زخواني قدم يوم استفغرني كل تعامتي ناس أني إحنا نيرنا نسوون كابتا فغرنيو تفليو سقودي نيرو إنا حاوي مرة تحويسو نزي انت تمرعخي بقى كأسينا كنبريه لبام بسال جزا 7 كاري يسرح له مستا قوال قاله منم أيبلون مرة رجوع عبي سبيو النابلة ناتحقوس أيو الشبالية إلني
أبيننا كابو حاوي أمينة إشي لي نداول أفتع عرفتو زلاتو ساعات كدانو إن حاسبة نقبلنا سرحة نواقع ملكعو قرصو قنزعيو سنة سرعاتو بقى يدنغيه منفساوي هايمانوتو يفوتو سبورت يسرح كله مقبو كله جنزبو بتل مئيو زتقامو كله نجارو أقدمو إيز صحف أنا نفسي ينعقه بتحاسس بيت راي زي كونس مستوم زدوا ولوم زنباركو بتليك عانة تزفكركو مفكاري غير الزحفر انت أيري قالو يبل جنس أجا مقات إيموني بقى نفسي يطرطرا هرس أمناتا يبلين مسزوي كميلا كنبر زي نمتاتن النابلكو بقى بعد خود الكيه يبلن له جن أب حدار زنعغني بخلو أنا زنقسو يمثلني مستو قداماي فقرنياي ملكع خيط أقول خطرة حنبر كم زي إخوكو النابلة يزو أصلا نيرو مستنزف قراني زبلن أوالد إنا ودادرة كلن كم زبلتاني ينقرن نيرو إنا نسو يذكر يفرح حاوين تما خوركو قولعا كوين خيخي حاوك أماني سبز نعق تعبيتنيان تزغن انتا إلي حافتيك هبو يبلني انتا يقود لكي كي تدقمو يبلنمو كي يخوري سغيبل جن بقى إنا قددن غيدو كم زي زبال ودس على ديو النابلكو مأمان يسأل دارقا حدا عملت كيرنا جن بقى تقاقيو صيافة يزاربن ساعتات اللو يسرح يمهار بقى تنقويو إنا تمرتوون يوسق عليو نسو زفتوا قوال دما دفار عرس أمنت سلوا أم مدرخ زوطا أوالد أب ميديا بعرس أمنت الزاربا يسدلي مرة كابزد نغن أوالد بسالاتن عرس أمنت سلوان إيه أنا جن عرس أمنت أي بلين كي زاربو يحفرني إنا زخونة كي زارب وي كي سرح يفرح كي يحاميني كي يقاقع النابلكو يوتيوب كسرح جميرة سيدلتو بدفرات حدش نقر كم يجير كاي يجمر كم يجيرنا نغير نمنتايكا كمزي يقاطمنا كابتو مكرخي أكافلنا أبيي إنا نزودي بعد انت ودي إلي مستملوات حساس بوس دستاني حدار زهلو ندوي مسلكي صنا حدو كبلو بعد مودا كسكع زدفر كمزي عينة ودخه قالو إيل كدو تأمني نخلو أماخرني سام بيتي سبيل يوزانتا مجمرة كمزي عينة ودي قالو دو مززلنا تحساسوا مسوخة مززلو تحساسوا بعد انتحر ودي إلي حدار انتحر مسريت ناسي دستني هيوات كنبر يخيل دو قالو كمزي عينة ودخه قالو إيل كتأمني دو نزبل كما خركيه قدمي إجن كابتو مكرخي أكافلنا نمنتاي إنا بنفسنا نتقراتر بحافش خابزانتا نحر أترديكم وخينكم حدش نجار كي نسرح كي نزارب كي نجاجا نفرح حميت نفرح كاب منتاي مسلكي بخميك خنقير نخل بخميك خندفر نخل زبلي بحافشا كاب زلوا أقاطي موازلو بحريات مالتي إذا قاطي موازلو بحريات ناي بزحات أشحات فرحي ناي بزحات أشحات نعامتات أبدا من الزنح بحرياتي بزح سب زي يردو أقاليلو زريو نجار جن أقاليل كخر زي قبو نجاري إيزبل بزح سب سأن عرس أمنتو كاب بزح دليتاتو كاب بزح حلمتاتو كاب بزح زتقمو نجارات زترف معاتيو بزح سب كعا بعرس أمنتو بدفرت كلهم زدليوم زبلة زمن يوم زبلة زحالمهم زبلة نجارات عرس أمنة سلازلو وطرح تعوات زخانة حلمو زنبر بزح مسنا خلاتاتو بزح فتناتاتو دما حاليفو حلمتاتو زنبرن حلمتاتو زساخ عندما عرس أمنة سلازلو خع بزحيو مالتي لازم مجمر يا خبلك زدلي كاب منتاي إيمت إلى أنا زرجعه حدا توك أستخينها وقست سوات أو كواوي خان حر أهاليوم لأبنت بك أقوال اندخي كأقوال كزيت حلفي وينسخا خمز اندخي تواهيلو زخوانا استزارو زسرحا نجر زو قصوا ندحر كوينهم وقست سوات صدرو أبخوني خلو صدرخي انت أفكاري خي كم زنبرك عينة أفكار بفلاي بلب خمس أفكارك وي مستمر عقيو سو أيكي أفكاري خي صدرخي أو كواوي خزلو مغربكي تداول يوم تقرارب يوم سوات وقست ندحر أخوينهم نقول حسابكي ندقاوز باقي خي نقول نجركي زو قصخ ندحر أخوينهم كل جزء نفسك تتقارات أري حدش نجر كي تجمري بدفرت كي تزاربي عرس أمنت نغيه الوكي بطعم خصالوك خابز خيل نجر مالتي كلاتنا خصالونا خابز خيل نجر حدا عابي مخنيات ازيو كالاي خصالونا زخيل نجر دما كيغا بطعم نفرح تخوينا كغاغيلنا نفرح تخوينا كل جزء زخونه حدش نجر كنجمر كاو دما عرس أمنتنا خنعبي بنفسنا خنتأمامن أي نخيلن
ጌጋ ክጋገይ ይኽእል እየ ካብ ጌጋይ ከዓ ክመሃረሉ ይኽእል እየ ግን ሕልምታተይ ክነብረለኒ ክፈትነለኒ ኢልና እንድሕር ደኣ ንጅምር ኮይና ግን ካፍቲ ጌጋታትና እናተምሃርና እናጠንከርና ንዓበና ንነብስና ድማ ኣበይ ትጋገ ኣበይከ ጽቡቕ ትሰርሕ ኩሉ ነገራ እናፈለጥናያ እናመዘናያ እናጠንከርና ደረጃታትና ድማ እናዕበና ንኸይድ ስለዚ ሓደ ጌጋ እውን ክትፈርሓ ይብልክንን ካልኣይ ድማ ጌጋ መሃረ በቃ መምህርክን ምዃኑ ትጋገያ ከም ትኽእላ ግን መምህርክን ምዃኑ ተኣምኑ ኣለክን ማለት እዩ ካልእ ድማ ካብ ወቐስቲ ሰባት ካብ ዝወቐሱኽን ጌጋታትክን ብፍቕሪ ካብ ዝእርሙኽን ዘይኮነሲ ንኣብነት ሰባት ኣለው 99 ካብ 100 ጽቡቕ ነገር ጌርካ 1% ጌጋ ጥራሕ ሪኦም በታ 1% ብጣዕሚ ዝወቐሱኻ ዳውን ዝገብሩኻ ሰባት እንድሕር ደኣ ኮይኖም እቶም ሰባት በቃ ከምዚ ክንገልጾ ፀናሕና ባህርያት ንኽህልወካ ከምዚ ዓይነት ሕማም ንኽህልወካ ካብ ዝገብሩ ጠንቅታት ስለ ዝኾኑ ብምንም ተኣምር ካብ ወቐስቲ ዝኾኑ ሰባት ምኽሪ ክትጽበያ ኣይብልኽንን ንኸማኽሩኽን እውን ምሽጥርክን ክተዕልለኦም ኣይብልኽንን ካብኣቶም ኣድናቖት እውን ክትጽበያ ኣይብልኽንን ካልእ ድማ ሕሜት ንፈርሕቲ ኮይና ማለት እዩ ሕሜት ብጣዕሚ ንፈርሕ እንድሕር ኮይና ብጣዕሚ ኢና ነብስና ንጣራጠራ ዓርሲ እምነትና ከዓ ብጣዕሚ ዝተሓተይና ንገብሮ ልክዕ ከምዚ ንሳ ዩቲዩብ ክሰርሕ ይደሊ እሞ ቪድዮ ምስ ሰራሕኩ ድሌት ይገብሮ ከይሓሙይን እናበልኩ ተጋገይ ከይኮን እናበልኩ እያ ትብል ዘላ ስለዚ እንድሕር ደኣ ሕሜት ንፈርሕ ኮይና ተኣሳሲርና ኢና ንነብር ሕሜት ታራ ነገር ምዃኑ ሕሜት ንዓና ዝኾነ ዓይነት ጉድኣት ይኹን ጥቕሚ ከምዝአልና ከምዘይኽእል ዝገበርና እንተገበርና ካብ ሕሜት ክነምልጥ ከምዘይንኽእል ሕሜት መናብርትና ከምዝኾነ እንድሕር ደኣ ንኣምን ኮይና ሕሜት ንንዕቆ እንተኮይና ኢና ንሕና ሓዱሽ ነገር ክንዛረብ ሓዱሽ ነገር ክንምህዝ ሕልምታትና ባህግታትና ክንጅምሮ ክንሰርሖ ክንነብሮ ንኽእል ስለዚ ሕሜት እውን ትፈርሓ እንድሕር ደኣ ኮይንክን ከምዚ ዘለዎ ዓይነት ባህርያት እንድሕር ሃልይክን ካፍቲ ባህርያት ንሱ ክትወፃእ ኣይትኽእላን ሰኣን ዓርሲ እምነት ሰኣን ድፍረትክን ሰኣን ብነብስኽን ምትእምማንክን ሰኣን ዋጋ ክንፍላጥክን ድማ ካብ ብዙሕ ነገር ትተርፋ ማለት እዩ ስለዚ ቀስ ብቐስ ዓርሲ እምነትክን ክትቅይሩ እንድሕር ደኣ ኮይንክን ዓርሲ እምነትክን ክትዕብዩ ጠንካራታት ጀጋኑ ደቂ ኣንስትዮ ብነብሰን ዝተኣማመና ስርሐን ጌገን ኩሉ ነገረን ፈላልየን ዝፈልጣ እንድሕር ደኣ ትኮና ኮይንክን ሓደ ብሓደ ካብ ዜሮ ጀሚርካ ሓደ ክልተ እናበልካ ኢኻ ደረጃ ብደረጃ ትቕየር እምበር ሓደ ግዜ ክትቅየር ኣይትኽእልን ብፍላይ ኣብ ሕብረተሰብና ጓል እንዲኺ ጓልዶ ከምዚ ትገብር እያ ጓልዶ ከምዚ ትገብር እያ እናተባሃልካ ኩሉ ግዜ እናተወቐስካ ዳርጋ ስለተዓቢ ከቢድ እዩ ስለዚ ብፍላይ ካብ ወቐስቲ ሰባት ካብዚ ክገልጾ ፀናሕኩ እንድሕር ደኣ ርሒቕክን እንድሕር ደኣ ሓደ ኢልክን ተጀሚርክን ዓርሲ እምነትክንን ዝኾነ ነገር ደፊርካ ምጅማር ዝኾነ ነገር ደፊርካ ሂወትካ ናይ ምቕያር ኩሉ ነገርካ ናይ ምዕባይ ደረጃታትክን ሓደ ብሓደ እናወሰኽክን ክትከዳ ትኽእል ኣይኽን ይብለክን ካብ ተመክሮኺ ኣካፍልና እስኪ ስለ ዝበለትና ማለት እዩ ካልእ ድማ ዝኾነ ዓይነት ስራሕ ክትጅምራ እንድሕር ደኣ ኮይንክን ክትሓትኡ ዘለክን ሰብ ብዛዕባ እቲ ትጅምርኡ ዘለኽን ስራሕ እኩል ፍልጠት ዘለዎ ሰብ ጥራሕ ኢኽን ክተማኽራ ካብኡ ድማ ሓሳብ ካብኡ ክትወስዳ ዘለክን እምበር ብዛዕባ እቲ ትጅምሩ ንኣብነት ብዛዕባ ሚድያ ምንም ነገር ዘይፈልጥ ኣብ ሚድያ ስለ ዝወዓለ ጥራሕ ብዛዕባ ዩቲዩብ ክኸፍት ደልየ ዩቲዩብ ክሰርሕ ደልየ ኢልክ ተሓቲትክዮ ንሱ ከማኽረክ ዝኽእል እቲ ድኽም ዝነበረ ኩሉ እቲ ስራሕ ዝነበረ ኩሉ ነገር ከምዚ እንድዩ ናይ ዕውዳት እንድዩ ናይ ለፍለፍቲ እንድዩ ናይ ከምዚ እንድዩ ኢሉ ክወቕሰክ እዩ እቲ ስራሕ ከም ትጸልዮ እቲ ዝደኸምክዮ ነገር እቲ ዝሓለምክዮ ነገር ከም ተቋርጽ እዩ ክገብረክ እዩ እቲ ኣብ ሚድያ ዝነጥፍ ሚድያ እንታይ ምዃኑ ዝፈልጥ እቲ ዝሰርሕ ሰብ ተሓቲትክዮ ግን ከመይ ጌርካ ክትዓብይ ከም ትኽእሊ ከመይ ጌርካ ሕግታት ዩቲዩብ ክትፈልጥ ከም ትኽእሊ ከመይ ጌርካ እቲ ዝሰርሕዮ ዘለኻ ስራሕ ብዛዕባኡ ክትፈልጥን ክትልወጥን ከም ትኽእሊ እዩ ከመኸረኪ ስለዚ ምኽሪ ከተማኸራ ከለኽን ብዛዕባ እታ ትሰርሓ ዘለኽን ስራሕ ብዛዕባ እታ ክትጅምር ዝሓሰብክን ስራሕ ብዛዕባ ፍልጠት ዘለዎ ብኣ ዝሓለፈ ሰብ ጥራሕ ኢኽን ተማኸራ ዘለክን ካልእ ድማ ደቃይቕ ከየንውሕ ከምዚ ዓይነት ወድኸ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣሎ ድዩ ንብዙሕ ዓመታት ኣብ ትምህርቲ ኣብ ስራሕ ዘሕለፈ በሳል ለባም ሃይማኖቱ ጥዕንኡ ገንዘቡ ኩሉ ነገሩ ኣጠቃቅምኡ ዝፈልጥ ከምዚ ዝበለ ጥንቁቕን ለባምን ወዲ ኣሎ ኢልክ ዶ ተኣምኒ ንዝበለቶ እወ ኣሎ ኢለ ይኣምን እየ ኣብ ዝኾነ ዓለም ኣብ ዝኾነ ሃይማኖት ዜግነት ከምቶም ሕማቃት ዝበሃሉ ሰባት እቶም ከምዚ ጽሒፋቶ ዘላ ዓይነት ሰባት ድማ ኣለው እዮም ንኣብነት ኣብ ስደት ንባዕሉ ሕጀብ ዓዲ ዓረብ ተርኢናሲ ንብዙሕ ዓመታት ኮ ካብ ወዲ ርሒቐን ምስ ዕላምአን ጥራሕ እናተቓለሳ ብዙሕ መሰናኽላት እናሓለፋ ነገር ግን ካፍታ ከምዚኣ ገዚአ ከምዚኣ ሒዘ
ዓደይ ተመሊሰ ብሃይማኖተይ ብባህለይ ከመርዖ ዘለኒ ኢለን ቀጥ ኢለን ካፍታ መስመር ዕላማ ከይወፅኣ ኩሉ ዓይነት መስዋእቲ እናኸፈላ ዝነብራ ኣለዋ ሕጂ ከምዚ ዓይነት ጓል እያ እንድሕር ተባሂሉ መብዛሕትኡ ኣብ ስዑድ ዶ ከምዚ ዓይነት ጓል ኣላ እያ ኣብ ከምዚ ሃገር ዶ ከምዚ ዓይነት ጓል ኣላ እያ እናተባሃለ እዩ መልሲ ክወሃብ ንሰምዕ ስለዚ ጓል ይኹን ወዲ ከምዚ ዝፀሓፍክዮ ዓይነት ሰባት እውን ኣለው እዮም ከምዞም ቀዳማይ ኣፍቃሪካ ዓይነት ሰባት እውን ኣለው እዮም ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ብምንም ተኣምር ክትከስርዮ ዘይግበአኪ ንሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ጎና ኣፍቃሪኣ ጥራሕ ዘይኮነስ ዋላ መሓዝኣ እውን ክኸውን ዘለዎ ዘድልየ ዓይነት ወዲ ዝብሎ ከምዚ ፅሒፍክዮ ዘለኺ ዓይነት ወዲ እዩ ስለዚ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ካብ ዝበሃል ወዲ ከምኡ ዓይነት ወዲ ስለ ዝኾነ ሓደራ ከይትኸስርዮ ከይትጠዓሲ ዓርሲ እምነትክ ግን ከምዚ ዝበልክኹ እናገበርኪ ዓርሲ እምነትኪ ዕብዪ ብነፍስኺ ንኸይትጠራጠሪ ተዘይኮይኑ ግን ኩሉ ግዜ ምስ በሳል ምስ ምሁር ምፅጋዕ ኣይትብደልን ከምቲ ቀዳማይ ዓይነት ባህርያት ዘለዎ ኢኻ ትብደል ትኽእል እምበር ከምዚ ሕጂ ዘሎ ባህርያት ኩሉ ግዜ ምሁር እዩ በሳል ከዓ ኩሉ ግዜ በሳል እዩ ስለዚ ከይትኸስርዮ እየ ዝብለኪ ክብርቲ ሓፍተይ للو معلتي زنبرتنا ጻንሒት እዚኣ እያ ትመስል ኣብ ቀጻሊ ቪድዮ ክስካዕ ንራኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ባይ ባይ